السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد مع ليلى أسكور. كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحه جيده وفي احسن الاحوال. اقتراح اليوم ان شاء الله عندنا واحد لي ميني طارطوليت صغيورين بزاف بواحد الكريمه اقتصاديه ديال الحامض اللي كتجي اكثر من رائعه. كنتمنى ان شاء الله الاقتراح ديال اليوم يعجبكم، وإلا عجبكم بارطاجيوه مع الاهل والاحباب. وعلى بركه الله ندوزو المقادير. عندنا ربعه ديال الدقيق الابيض اولا الفورص مغربل، عندنا واحد الحبه ديال البيض غناخذوا منها غير الصفر، وعندنا هنايا نص ربعه ديال الزبده. انا استعملت راما، كنظن بزاف ديال الناس كيعرفوها، راه هي تقريبا حيوانيه لذيذه بزاف، كانت قديمه ودابا رجعات. غادي ناخذ منها نص ربعه بحراره المطبخ. عندنا شويه ديال الملحه، وعندنا 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي، وعندنا 4 ديال المعالق ديال الماء بارد من الثلاجه. على بركه الله غادي ناخذوا الزبده اللي كتكون بحراره ديال المطبخ، راها لينه زوينه بزاف هاد راما، كنصحكم تاخذوها وتجربوها لذيذه. كنضيف عليها داك السكر كلاصي، غادي نغربلو اللي هو 50 غرام تقريبا بالعبار ديال الميزان. المهم كنغربلوه مزيان باش هذوك الحبيبات ما يبقاوش لينا في الخليط، وكنخلطوه مع ديك الزبيده. ضروري تكون الزبده بحراره المطبخ باش نصايبوا لاباط ديالنا. من بعد كنخدموها باطراف الاصابع، كنخدموها مزيان، كندخلوا داك السكر في الزبده، كنستمروا بحال هكا. كنضيف على داك القبيصه ديال الملحه اللي صحيح الذوق، نبقى كنخلط بيديا مزيان حتى كتولي ليا بوماد. الا ما بغيتوش تخدموا بيديكم، خدموا في لاكوف، ديروا في العجانه داك الموس اللي على شكل في. صافي هنا غادي ناخذ البيضه، ناخذ منها غير الصفر ديالها هو اللي غادي ناخذ. غادي نديرو في واحد الاناء، وغادي نضيف واحد هكا جبانيه ولا طبيصير، وغادي نضيف ليه 4 ديال المعالق ديال الماء يكون بارد من الثلاجه. هذا هو السر ديال هاد لاباط، كتجي رائعه بزاف وبزاف ديال الاخوات جربوها في الجروب ديالنا وعجباتهم، وبغيت نتقاسمها معكم. ان شاء الله غادي نشارك معكم كاع الوصفات القدام اللي كنت كنحط وكانوا كيجربوا البنات. وشكرا الاخوات المستمعات ديال راديو اصوات، كنشكركم بزاف على الميساجات الزوينين ديالكم اللي خليتوا لي لا في الصفحه ولا هنا ولا في لي كومونتير. ان شاء الله غادي نشارك معكم الوصفات اللي قدمت في الراديو، حيت مازال ما حطيتهمش في القناه. ان شاء الله غادي نشاركهم معكم، غير كونوا في انتظار كيف العاده. صافي هنا ناخذوا داك الربعه ديال الفورص وغادي نغربلوه، وغادي نخلطوا باطراف الاصابع. دائما لاباط ما كتخدمش تقريبا بحال لاباط صابلي، ما كنخدموهاش ما كندلكوهاش، كنجمعوها غير بالاصابع ديالنا حتى كتجمع. خاص العجينه تكون كتلصق. صافي كنجمعوها، ما كنستعملوش الكف نهائيا، الا استعملنا الكف غادي ديفورما لكم العجينه في ليمول. وكنجمعوها كنديروها في واحد بلاستيك غذائي اولا بابي سولفيريزي، وكنجمعوها وكنحطوها في الثلاجه ترتاح. من بعد انا خديت بابي كويسون، طلقت فوق منه العجينه وواحد البلاستيكه درتهم من الفوق، كنطلقوهم بالمدلك. كنحاولوا نرقوا العجينه، وغادي ناخذ واحد السيركل اللي صغيور، يكون كبر من هادوك اللي غادي نستعمل. هاد الطويصات راه صغيورين، راه غير لقمه وحده فيهم، غير عده وحده بحال شكل لي بوشي اللي كيستعملوا في لي سواغي. صافي وكنقطعوا بالسيركل، ما كنجروش السيركل، كنحطوه وكنوركو بيدينا. ماشي تحطوه وتبقاو كتمشيو تجيو، ولا مشيتو جيتو العجينه كديفورما وكطيح من ليمون. بحال هاد الطريقه كنستمر، ما كنجرش يديا نهائيا، غير كنورك كنبرك عليها. بغيتو ديروا حجم عائلي، بغيتو ديروا دوك ليمون المتوسطين، المهم انا كل مره كيفاش كنديرها، مره كنديرها طاخت كبيره، ومره كنديرها بحال هكا فرديين. لا عندي الخاطر والوقت راه كنديرها بحال هكا صغيورين، الا ما كانش راه كندير دوك الطويصات الاخرين اللي ديال لي طاختوليت راه معروفين. صافي كنستمر حتى كنكمل، وكناخذ داك العجينه ديالي وكنبدا كنلبسها على دوك ليمون بهذه الطريقه. كنبدا كنوركو عليها وكنلصقوهم مع الجوانب باش كياخذ لينا داك الفورمه ديال المول.
المهم راه كلشي كيعرف هاد الطريقه، انا كنشرح غير المبتدئات والمتابعات اللي كيبغيو الوصفات بحال هكا بالشرح الممل جدا. صافي كنستمر على هاد الطريقه حتى كنلبس لي مول ديالي كاملين. شويه عليكم، خذوا راحتكم دائما باطراف الاصابع. كنشكر بزاف بزاف واحد الاخت مصريه كنشكرها، طبقات الكيك ديال حامض وعجبها بزاف، كنشكرها على التطبيق ديالها وشكرا على الثقه ديالكم. وواحد الاخت مصريه حتى هي كانت طبقات الكغاطان ديال الدنجال حتى هي، شكرا. وكاع الاخوات اللي كيطبقوا الوصفات كنشكركم بزاف بزاف على الثقه ديالكم، والحمد لله اللي كينجحوا معاكم من اول تجربه. صافي هنا خديت واحد اللاطه ديال الفران وحطيت فيها دوك الطويسات ديالي، كناخذ الفرشيط وكنتكهم ضروري باش ما يتنفخوش وما يطيحوش، وكنديرهم على عافيه مهيله حتى كيطيبوا. راه دغيا كيوجدوا، المهم ما ترخاوش عليهم. بعد مرات الا نسيتهم راه كيتحرقوا لي واحد شويه من الفوق، ولكن نتوما ديروا بالكم معاهم، مع فيهم غير الزبده والسكر دغيا كيطيبوا، ما كياخذوش وقت كتير، وعاد هذا الحجم ديالهم صغير. صافي كندخلوهم للفران وحنا على بال وندوزو ان شاء الله باش نوجدوا الكريمه. هنايا العجينه اللي شاط ليا خديتها ولبستها لواحد المول صغير، ورا عندي ديال لاطاخت، هذا دائما كندير فيه فاش كتشط ليا العجينه كنعمرو حتى هو بحال هكا. ما بغيتوش طيبوهم كتلبسوهم وتخليهم في الكونجيلاتور حتى نهار كتبغيوهم وتخرجوهم وديروهم في الفران. بالنسبه للكريمه عندنا هنايا 2 بيضات، عندنا 80 غرام ديال السكر، وعندنا قشور ديال حامضه محكوكه. انا درت حامضه كبيره والعصير ديالها، اولا ديروا 2 صغار، 2 حامضات صغار. هنايا عندنا معلقه كبيره ديال النشا او مايزينا، وعندنا معلقه كبيره ديال الزبده حيوانيه. هادو هما المكونات ديال الكريمه ديال الحامض اللي غادي نديرو، كتجي لذيذه بزاف. كناخذوا كسرونه كنديروا فيها دوك القشور او لي زيست ديال الحامض اولا السيترون اولا الاخوات الجزائريين كيسميوه القارص، كل واحد كيفاش كيعيط ليه، الليمون الحامض. كنديروا داك العصير والقشور وكنديروهم على العافيه مهيله حتى كيبدا يغلى. وكناخذ واحد الاناء كنديروا فيه دوك 2 بيضات، من الاحسن يكونوا بحراره المطبخ باش ما يطيبش لكم البيض مع السخونيه. كنديرهم في واحد الاناء، كنضيفوا لهم داك 80 غرام ديال السكر سنيده اولا السكر الخاشن، وكنبداو كنطربوا فيهم بطراب كهربائي ضروري باش يطلعوا دغيا. كنطربوهم مزيان وكناخذوا داك الخليط ديال الحامض وهو سخون، كنبداو كنضيفوه بشويه بشويه، من الاحسن نضيفوه غير بشويه بشويه باش البيض ما يطيبش ليكم. وحنا دائما مستمرين في التراب كنضيفوه هو سخون غير بشويه، كنضيفو شويه ونطربو شويه ونطربو على اقصى سرعه باش ما يطيبش لينا البيض، حتى كنكملوا داك الكميه اللي عندنا ديال الحامض. صافي كنصبوها كلها وحنايا دائما مستمرين في التراب. من بعد كنرجعوا داك الخليط للكسرونه عاوتاني وهاد العمليه من الاحسن نديروها بسرعه باش البيض ما يطيبش لينا. المهم هنا انا درت معكم بالتفاصيل باش تفهموا الطريقه مزيان ديال لاكريم. هنا غادي نضيف عليها داك المعلقه كبيره ديال المايزينا اولا نشا الذره كنضيفها عليها وكنحركو مزيان، وديك الزبده نخليها حتى كتعقد ليا الكريمه عاد نضيفها. صافي كنديروها على عافيه مهيله مع التحراك حتى كتوجد. ها هي بحال هكا كتكون، هذه كريمه ناجحه، يعني ما طاب لينا لا بيض ما تكور ما حتى شي حاجه، غير كونوا خفاف في يديكم دغيا بالزربه. صافي كنضيفوا داك الزبده وهي الكريمه سخونه وكنبداو كنحركوا حتى كنحسوا بها دابت وكتذوب. صافي وها هي واجده للاستعمال. بعد ما كيطيبوا لينا دوك لي طارطوليت كنخرجوهم من الفران ونحيدوهم من لي مول وكنعمروهم بلا كريم ديالنا، حيت هما صغيورين غادي نعمروهم غير بمعلقه صغيره. صافي كنطربوها مزيان حتى كتحل كلها. وهادو هما لي طارطوليت ديالنا بعد ما طابوا راه كيجيو روعه وريحتهم فنه زوينه الريحه ديالهم. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم
راه كيحيدوا بسهوله، يعني ما كتحتاجوا لا دهنوا لا مول لا والو لان فيهم الزبده. حاولوا تاخذوا واحد اللوين بحال هكا يكون مذهب وزوين، ما يكونوش بيضين ولا خضرين. هذوك الخضرين غير كيشربوا الكريمه وكيبداو كيلواو غير بوحدهم، كيدوروا غير بوحدهم، يعني من الاحسن يكونوا شويه مقرملين باش تلقاو فين تعضوا. صافي كنعمروا لي طاختولي ديالنا. بالنسبه للتزيين راه التزيين كيبقى اختياري، تعملوا اي فاكهه عندكم اولا تخليهم غير بحال هكاك راه كيجيو زوينين. انا استعملت الفواكه اللي متوفره عندي، درت شويه شويه من حاجه وكناخذوهم. الناس اللي ما كيبغيوش الناباج انا خديت معلقه كبيره ديال الكونفيتير ديال الليمون، درته في كاسرونه وضفت ليه 2 معالق ديال الماء وخليته كيغلى غير شويه، من بعد صفيته، وهذاك الماء اللي صفيت هو اللي كندهن به الفواكه ديالي من الفوق. كيعطيهم واحد اللمعان وواحد حتى اللذه. يعني الناس اللي ما كيبغيوش الناباج واللي بغاو الناباج راه بطبيعه الحال كندفيوه شويه وندهنوه به. صافي كنستمر بحال هكا حتى كنكملوا الكميه ديالنا كاملين اللي عندنا وكنزينوهم. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم. انا زينتهم بطريفه ديال البنان، كنقطعوهم على شكل اوفال. عندنا الكيوي، عندنا الفريز، مهم اي حاجه بغيتو. ممكن ديروا فرامبواز، ممكن ديروا داك التوت البري، داك الكحل. المهم تزيين اختياري، ممكن ديروا غير الحامض تقطعوه طريفه صغيورين وتزينوا به، يعني لكم الاختيار. كنتمنى ان شاء الله الاقتراح ديالي اليوم ينال اعجابكم، وما تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق المحفزه والمشجعه ديالكم. وشكرا على الدعم ديالكم، شكرا على كل شيء اللي كتقدموه ليا، شكرا على الكلمات الزوينه. وبفضل الكلمات الايجابيه والتعاليق الايجابيه ديالكم كنزيدوا لقدام. والله يخطيكم، ودائما مع ليلى اسكور. دمتم في رعايه الله، والى فيديو قادم بحول الله.